كي ياخذوا من فريب يقول لك راني خذيت من بوتيك، معناتها انا عندي فلوس ونحب نلبس كيما نحب انا واحد، وهو ياخذوا من فريب. الفريب ساعات تلقى فيه حاجات خير من جديد. باهي، انت في حياتك العادية تاخذ من الفريب اكثر ولا من les boutiques اكثر؟ من الفريب اكثر. تلقى حاجات في البوتيكات ما تلقاهاش في الفريب والا العكس؟ والله نلقى حاجات في الفريب خير من البوتيكات. ناخذ من الفريب، علاش نكذب على العباد، ناخذ من الفريب. فما برشا عباد اليوم تاخذ من les boutiques و les marques، كيما فما برشا عباد تاخذ من الفريب. انت حسب رايك معناها منين تاخذ؟ والله انا الزوز ما يقلقونيش، كيف الفريب كيف الجديد، معناها فما شيء، حتى الفريب ساعات تلقى فيه حاجات خير من الجديد. باهي، انت في حياتك العادية تاخذ من الفريب اكثر ولا من les boutiques اكثر؟ من الفريب اكثر. تلقى حاجات في البوتيكات ما تلقاهاش في الفريب والا العكس؟ والله نلقى حاجات في الفريب خير من البوتيكات. الشعب التونسي ظهر لي il assure على الفريب. لا ناخو ساعات وساعات، اما ديما الاكثرية فريب، حتى من البوتيكات ناخو معناها. est-ce que تخاف باش تاخو en ligne تطلع ماهيش نفس ال qualité والا ماهيش نفس ال taille والا تاخو عادي؟ لا ناخو عادي، ما يقلقنيش، ديما ناخو معناها. فماش مرة غشوك en ligne؟ لا لا. رايك في العباد اللي تشري من الفريب ومن بعد كيفاش لاصحابها تقول راني شريت من البوتيكات؟ الناس ذوما يقولوا هكاكا، يحبوا زعما هم كي ياخذوا من فريب يقول لك راني خذيت من بوتيك، معناتها انا عندي فلوس ونحب نلبس كيما نحب انا واحد، وهو ياخذوا من فريب. توا هما علاش يحبوا الكذب معناتها؟ الكذب هكاكا يحبوا كيما نقولوا احنا يفيسوا على العباد، انا ناخذ من بوتيك وناخذ من كل، هي راهي كلها راهي بوتيك. شنو ياخذوا منين ياخذوا؟ ياخذوا من فريب، هم يمشي يبيع لك من بوتيك الحاجة نتاع دينار يبيعها لك هو ب 10,000 فرنك، يطلع هو رابح. يعني ما فماش فرق بين حوايج الفريب وحوايج البوتيكات؟ ما فماش فرق، هما qualité واحدة. عادي يمشي للزهروني، يمشي لأي بلاصة ياخذ هو مغادي ويجي يريقلهم لك في الحانوت ويريقلهم ينظفهم، تولي عبارة خديتهم انت واحد، هما ماخذينهم من فريب. باهي، وانت تاخذ من الفريب ولا من جديد؟ انا ناخذ من فريب، علاش نكذب على العباد، ناخذ من فريب. انا احسن فريب عندك؟ كلها كيف كيف، راه كلها كيف كيف. هم ياخذوا منين ياخذوا؟ ما ياخذوا الباله مسكره يحلوهم، ناخذوا كل شيء. نكذب واحد مرة برك خذيت من بوتيك هكا.